أكيد بيعرفوك الناس قريبة منهم أكثر، بيعرفوا شغلك من زمان. التحدي هلا إنه صار عندنا قاعدة أكبر بدنا نقدر نوصل لهم. أنجبت فيها الشبان الذي تحدثت عنهم. عدد من السيدات اللي كانوا موجودين على لوائح ال 86 وصل منهم فقط 6، وهالستة إذا بنعمل قراءة بنلاقي إنه 5 منهم تابعين لأحزاب. نرجع بنقول إنه الأحزاب السياسية بلبنان عم ضمن المنظومة اللي هي موجودة فيها ما عم يقدروا المستقلين بغض النظر كونهم سيدات أو رجال يقدروا يعملوا خرق نوعا ما ويأسسوا لنهج جديد للعمل السياسي بلبنان. حتى لو إجا ناس مستقلين رجالا ما كانوا رح يقدروا يوصلوا لو ما في أحزاب هي بدها توصلهم، وهول الأحزاب يا قابضين مصاري يا دفعين مصاري، لأن هون صار في لعبة انتخابات. أنا فوت بلايحة داعمها حزب كتير كبير كانوا عم يدفعوا أموال تيفوتوا على هاللايحة. أنا بعتقد بده يصير لها تمثيل، وقت يصير لها تمثيل بالأحزاب. يعني أنا باخذ نحن مجلس أعلى بالحزب في ما يقارب 30 رجل و2 نساء مثلا. يعني غياب المرأة عن الأحزاب هي بغيبها عن مجلس النواب. ولازم نحن كمان نشجع انه يكون في مدارس سياسية ويكون في مثل منصات تعلمية لهالسيدات يقدروا انه يشاركوا بالعمل السياسي خارج اطار الاحزاب. المرأة اللبنانية بتوصل لمرحلة معينة وبتوقف. أنا بعرف كثير، أنا ورفقاتي كنا بالنضال وقت الاحتلال السوري، كنا مع بعضنا ننزل تظاهرات إلى آخره. وقت تزوجوا قعدوا بالبيت، أو وقت بلشوا بمهنة بطلوا، أنه خلص نحن عدنا بالبيت ما معنا وقت. المرأة هي أوقات مقصرة، والمجتمع كمان ما بيساعدها. المجتمع ما بيساعدنا، يعني على طول يفضل الرجل. ونحن المرأة بالسياسة لو اخذ حقوقها من 1953 انه هي فيها تترشح وتنتخب وكل هولي، بس الدولة اللبنانية ما عملت شيء تتحفز المرأة، ما قللت لها مصروفها، ما قالت انه المرأة مثلا ما بتدفع ال $5300 اللي هو رقم اكبر رقم بالعالم. انت تروح تعمل ريجستريشن او تتسجل للانتخابات تدفع $5300. اغلى بلد بالعالم بعطيك ارقام 500 باوند ولقوها كثير كبيره بلندن. نزلني حزب الأحرار لأنه أنا بدي أنزل. بصراحة أنا قررت أنه بدي أنزل والحزب دعمني. مش أنه قال الحزب تعال نرشحك، أنا كان عندي نية أنه أترشح والحزب تبنى هذا الترشح. يعني أنا عملت المبادرة وحزبي تلقاها. أسباب كتير كبيرة ليه ما وصلت جوزيفين. أول شيء القانون، قانون مجحف بحق المرأة وبحق كل شيء اسمه اكتيفيست أو ناس بتشتغل على الأرض، لأن هيدا القانون كان عم بيساعد على التمويل. يعني اللي معه $10 مليون ممكن يصير نايب بهيدا القانون، لأن في صوت تفضيلي واحد. فالناس الممولين اللي كتير كبار هن اللي وصلوا على المجلس النيابي، لو ما عندهم شغل على الأرض من قبل قدروا يوصلوا. التعليقات اللي صارت توصلني على الفيسبوك او من رسائل عم بشعر كنت لدرجه كبيره انه الناس في عندها صعوبه انه تربط الموقف السياسي للمراه بعيدا يمكن عن شكلها الخارجي او هي ما تمثل. يعني في محلات معينه ما كنت اشعر انه عم يعاملوني بجديه، وفي محلات كمان اخرى من خلال الصحافه والاعلام كان المقدم يعمد انه يسالني اسئله كثير خفيفه. يعني انا قال له اسالني سياسي، انه انا بحكيك سياسي يعني. فبعدين بلشت المجتمع الناس، يعني بلشوا الناس اكثر يشوفوا انه لا، السيدات المرشحات بيقدروا انه يكون عندهم مواقف سياسيه وشخصيه سياسيه، مش بس بنحكي باجتماع وحقوق المراه والطفل، وهيدي الامور لازم كمان يحكوا اكثر بالامور السياسيه الشائكه. كان في كل مرحله كان يكون لها صعوباتها. اول مرحله لترشحت كان صعبه انه اترشح. ثاني مرحله كان صعبه انه فوت بلايحه، بتعرفوا القانون بلا لايحه، كان صعبه حتى ضمن حزبي اقدر فوت بلايحه حزبي لانه كان في مرشحين غيري. ثالث مرحله كانت صعبه اعلاميا، ما كان عندنا تغطيه اعلاميه، ومثل ما بيعرف الكثير انه كان في بندفع مصاري، ندفع يعني كميات كبيره من المال لنقدر نظهر على الاعلام، وهذا كان غير متوفر عندي. ما عندنا وسائل إعلامية، ما عندنا تلفزيونات تابعة لهيدا الحزب هو يعرف كل يوم عن هيدا الحزب أو كل يوم يعرف عن هيدا المرشح. تخبرناهم من نحن في فترة ثقة ما قدرنا نبنيها بشهر ما بتقدر أنت تلقط ثقة المواطنين ويتعرفوا عليك أكتر، خاصة أنه الإعلام كان عم بشكك فينا أكتر، والسياسيين كانوا عم بيقولوا مش متفقين، أنتم مش ظابطة معكم، مين أنتم، هولي في ممولين خارجيين، في تمويل خارجي. التشكيك اللي صار من السياسيين ومن الإعلام اللي تابع للسياسيين
كتير صعب علينا الأمور نخبر الناس حقيقة منية كلنا وطني. هيدا كان في صعوبة، يعني نروح على الاجتماع تنخبر مين نحن وشو مشروعنا الانتخابي، صرنا عم نرد على التشككات اللي كانت عم بتصير من المواطنين. هيدي التجربة هلا بغض النظر عن الأصوات أنا حققت شو كان بدي منها، وهو إعطاء الأمل للشباب والصبايا بلبنان إنه المستقلين ممكن إنه يكونوا مرشحين ويقدروا يتمثلوا داخل مجلس النواب. يعني بدي أعطي رسالة للمستقلين بغض النظر كانوا شباب أو صبايا، نساء أو رجال، إنه نحن بنقدر انطلاقا من مصداقيتنا ومن نجاحنا بقطاعات مختلفة إنه نقدم نفسنا كمرشحين للشباب.